السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي ندير واحد حلقه خفيفه. كيفاش كنصاوب بحال هاد البيبان. ساهله القضيه، ساهلين غير الناس اللي ما كيعرفوش وصافي. كيف نصاوب هاد الكادر هذا وهاد الزواقه، وفي نفس الوقت نحفروهم في الماكينه، نشوفوا شحال ديال الوقت غادي ياخذوا لينا. نبداو نصاوبوا هاد الباب. نحلوا لاسبير فيها سيدي. الباب ديالنا في العرض فيها 80، وكاين 80 من راس الراس، قول شي 65 على متر و20، ولا عفوا 22. ندير واحد الكادر. غادي نديكاليو بواحد 2 سنتيم لداخل. ولكن قبل ما نديكاليو بعدا، هاديك السبينيه الفوقانيه هادي فيها 80 وهادي فيها متر و20 اكثر. نقولوا احنا فرضا نقولوا هادي فيها متر و20 ولا متر و40، وهادي الباقي فرضا. نجيو هنايا، نجيو لتحت، نجيو هنايا نكتبو هنا متر و40 ولا غير متر و20، والباقي هداكشي اللي كاين الفوق. وهذا هادي يا سيدي مثلا نفرضوا هاد المسافه اللي عندنا هنا هي هادي. نديكاليوها واحد 2 سنتيم لداخل صافي. ندير واحد 2 خطوطه في الوسط. نجيبو الزواقه ديالنا فين كاينه، نشوفو هنايا، نشوفو هنا هي هادي. كبروها شويه مزيان. دابا نحيدو هاد الخطوط اللي لداخل، هادو اللي لداخل نحيدوهم. نجيبو المقص نقطعو هادشي اللي زايد هنايا. ندوبلو هادي الفوق، نقلبو هادي هنا، نجبدوها شويه الفوق. ندير ليها جروب، نسيليكسيونيو هذا ونسونطريها وسط منه صافي. ندوبلو عاوتاني الفوق هكا. نحيدو هاد الخط، وعاوتاني نفس البلان نقطعو هاد بالمقص. نشوفو داكشي اللي محلول نحيدوه، نديرو جوين. هادي نصغروها باش ما سيليكسيوني واحد من هذا
ونسونطريوها في الوسط صافي. صافي هذه هي الزواقه ديالنا. نسليكسيونيو كلشي هكا، نحيدو هذا ونديرو ليهم جروب، وغادي نبع الناس دابا بحال هادي. هاد الباب غادي نحفرو دقه وحده. يعني كيف ما كتشوفوا كاينه واحد المونطه هنا، هاد المونطه تقريبا طالعه بشي سنتيم من اللي مبدئي في الفوق. يعني الا حفرنا هذا الماكينه غتمشي لهنايا، يعني غتضرب لينا هذا هنايا. شنو غادي ندير باش نتفادى هذا المشكل؟ غادي نسيليكسيوني كلشي ونجي نحفرهم هنايا، ونقاد الميشه ديالي هي هذيك. نسد هادشي اللي كاين هنا، نجي لهنا السيت، نكليكي عليها، نجي لهنايا هاد جوج بلايص. هاد البلاصه هي اللي مسؤوله على الموتور شحال ولا الزيت شحال غيطلع كل مره. هنا غيطلع غير 6، يعني 6 غادي يضرب لينا هاد المونطه هادي، حيت هادي فيها تقريبا شي سنتيم. شنو غادي ندير؟ غنعبر هادي شحال فيها من هنا للفوق. مثلا الا داكشي اللي فيها زيدوا واحد 2 ملم، زيدوا 12، نديرو مثلا 12 حيت فيها سنتيم، نديرو فيها 12. كاين واحد القضيه علاش حنا مثلا ما نديروش كاع اكثر، نديرو 20 كاع. لا، حيت الا درتي اكثر من 20 غادي تاخذ الوقت، حيت الماكينه كل مره واخا هنا كل مره تحفر هنا وتبغي ملي تحفر هاد البلاصه هادي وتبغي تمشي هنا غطلع 12 ولا 20 داكشي اللي درتي، يعني غتاخذ الوقت. يعني دير انت غير داكشي اللي محتاج وصافي. دير 20، دير زعما 12 مزيانه. صافي غتحفرها، غادي غادي تحفرها هنا. ها هي مزيانه. صافي نسجلوها كيف ديما هنا، موديل مصري الماكينه ديال لينسي ستوديو. صافي نسجلوها بالسميه مزيان. انا دائما قبل ما نطلق اي خدمه كندير واحد 4 ديال لي بوين هنايا، تنديرهم تيست، تنسبقهم هما الاولين، نشوف واش كلشي هو هذاك، عاد نطلق الزواقه. لانه يقدر يوقع شي مشكل ولا نغلط في شي حاجه في الميش ولا في الغرق ولا في شي حاجه بحال هكاك، ولا في الزيرو يخرج ليا ماشي هو هذاك. دابا غادي نحفر هاد 2 نقط. هما الماكينه غتضرب هنا وهنا وهنا وهنا، غير غتقيس. غادي نجربهم هما الاولين، منها نجرب، منها نشوفوا ياك ما تقيس. المهم نجرب كلشي، نسبقهم هما الاولين حتى يدوزو، عاد ديك الساعه نطلق الزواقه ديالي في اي خدمه. هو هادشي اللي كاين في هاد الحلقه هادي، حلقه خفيفه وظريفه. المهم اللي عنده اي استفسار يتواصل معايا. ودابا نخليكم مع الفيديو ديال الخدمه، حيت هادو ديجا دوزتهم، ودابا غنوريكم الفيديو ديالهم. يلا بقاو معايا.
انتم كيف ما كتشوفوها النتيجة جا مزيان، جا ما بيش مزيان. هي الخدمة ديالنا اليوم. بالنسبه للناس اللي خاصهم الزواقات ولا التصاميم باش يخدموا، راه جبت لكم التحديث ديال هذيك المكتبه، يعني زدت واحد العدد ديال الدواسه والمجلدات كيف ما كتشوفوا. ان هنايا تقريبا نشوفوا شحال عندنا تقريبا من دوسي. هنايا كاينه شي 28 دوسي، 28 دوسي غادي نستعرضهم ان شاء الله واحد بواحد. ان هذا في لينس ستوديو، في جميع الاصدارات تقريبا ديال لينس ستوديو اللي كاينين هنا، في 5 6 7 كلشي فيه هذوك لينستيتوت. هذا الشونتيو هذا درتو انايا غير شخصيا. هذا فيه اختصار ديال داكشي اللي كنخدم بزاف، يعني فيه قليل هذاكشي اللي فيه، ولكن فيه جمعت فيه كاع داكشي اللي غادي تخدم به. يعني هذا تحطو في البيرو، في مثلا هاد البوجات، في هادو الطوال وهادو الاعراض وهادو دوك الدوائر اللي كنخدمو في الطبالي. وكاينين هاد شي وحدين طوال، شي وحدين قصار، وهاد الصغارين وهاد الشيء ديال البلاكارات. المهم داكشي اللي غادي تحتاج. والسليمانيه داكشي اللي غادي تحتاج دائما تقريبا. وهذه 16 ريال ما علينا. كاين هذا وكاين لاسبير، درت لكم لاسبير هنا بالكراك ديالو. كاين لاسبير 8 وكاين 8.5 وكاين 9.5، كلهم هادو بالكراك. غير هاد 8 و 8.5 هما ديال 64 بيت. هذا كاين فيه 64 وكاين 32. كاين فيه 64 و 32. هاد الجوج هما غير 64 بيت. كاين عندنا مجموعة متنوعة من الستائر. كاين هو هاد البي دي اف كبير بزاف، فيه 49 صفحة، كل صفحة تقريبا فيه شي 5 6 تقريبا ديال الكاشريدو. هما بزاف كاع. عندنا الآيات، الآيات فيه تقريبا شي 100 آية. عندنا الصالونات 6، عندنا 6 ديال الدوسات ديال الصالونات. كاين هاد الدوسي هذا متنوع، كاين 7. هاد الدوسي هذا ديال السي محمد بن موسى اللي في طنجة، الله يجزيه بخير. هو راه كيتهلا فينا بزاف بالملفات. وبالمناسبة راه هو كيبيع واحد المكتبة كبيرة ديال طروادي. اللي بغى طروادي يتواصل معايا، راه غادي نعطيكم النمرة ديالو، ولا دير غير بن موسى في اليوتيوب غادي يخرج لك. راه تبارك الله راه استاذ كبير. هاد الدوسي راه ديالو هو الايطاليا، راه فيه شي 120 بوجة، كلشي جديد تقريبا. هما كل صورة بالرقم ديالها. مثلا 70 غتمشي هنايا غتقلب على 70، 44 61 70، هي 70، هي هادي 70 ما علينا. كاين هذا الصالون رقم 7، عندنا الصالون رقم 6، استدوزناه 5، هذا اخر 5. هما فيه تا هو مع شي 120 ولا 100 ديال الفيشيات مع الصور ديالهم. عندنا الصالونات رقم 4، عفوا. هما هادو تقريبا نسخة ديال هادوك هادوك اللي موجودين في سي ان سي فايل. عندنا رقم 3 اللي هما هادو اللي قلت لكم نسخة من هادو، ما كاينش اختلاف. عندنا صالون رقم 2، هادو راه كثارين. هنا كاين تقريبا شي 300 ديال
ديال الفيشيات، غير هادو اغلبيه ديالهم بالفورما ديال لاسبير، يعني خص يكون عندك لاسبير 9 باش تحلهم. عندنا الصالونات رقم جوج دوزناه، جوج رقم واحد. صاد رقم واحد هادو انا اللي درتهم جمعت كاع داكشي اللي كنت خدام به لمده شي 5 سنين تقريبا ودرتو هنا. راه فيه بزاف ديال البوجات متنوعه، فيه بزاف كاع. المهم كاين هنا تقريبا شي 200 ولا 250 ديال البوجات والسناسل ديال الصالونات بزاف مختلف، غير هما بالفورما ديال لاسبير. ضروري يكون عندك لاسبير يا اما 8.5 ولا 9 الفوق. هما الصالونات دوزناهم. كاين اطباق المكسرات، هادو غير هادوك ديال سميتو ديال كما كيبانوا هنا، ديال المكسرات ديال اللوز والكركاع هما كيبانوا في هاد الصوره هادي. عندنا عصير العصري، هادو بيوت النعاس. كاين بيوت النعاس وكاين تا الكاشريدو. هادشي ديال المصريين، واحد المصري هو اللي عطى لي هاد الملفات بحال هادو. راه ناموسيات، داكشي ديال المصريين. وكاين اللي كاشريدو، وكاين 1890 تفريغه مختلفه. هاهم فيه بزاف، كاين 1890 في شي هنا. وباش باش تفهم مزيان، بحال هاد الصوره هادي راه فيها 3 6 7 فيها 14 فيشي مره واحده. هاد الصوره كل وحده فيها الرقم ديالها. هنا 313. الا بغيتي مثلا هذا تقلب على 317 مثلا، تقلب في هنا 317. ما علينا، هادو ديال الليزر ولا ديال البانوات الكبار. ولا كاين هنا 950 تفريغه. هذاك الفيشي اللي موجود راه هذاك كيدور عند كاين عند الدراري بزاف. غير انا فرقته دابا. الا تيليشارجيتها راه مفرق. هو جر هذا الفيشي وتلوحو في لاسبير ديريكت. مثلا هاد الصفحه هادي 13 الا بغيتي تخرجوا كتاب راه كاين هنا كتاب كامل. ها هو كتاب كامل. الا بغيتي غير مفرق راه هو فيه 950 وفيه واقيلا شي 300 ولا ما عرفت 400 صفحه. كاين الابواب والطبالي والصندريات. هاد الفيشيات هادو شارجيتهم من سي ان سي فايل، سيت سي ان سي فايل. راه كاين اللوغو ديالو هنا اللي بغى يدخل ليه سي ان سي فايل بوان كوم. هما فيه الصندريات وفيه البيبان وفيه الطبالي وفيه البوجات والسنسلات. كل فيشي او هذا دي اكس اف، كل صوره بالدي اكس اف ديالها. كاين فيها بحال هادو بزاف، فيها شي 578 بوجه فيشي مخلط. كاين حتى القروقه ديال الطبالي هما دوك القواس. هما راه تشارجو هادو من سي ان سي فايل. هذا هو اللوغو ديالهم، هو سي ان سي فايل بوان كوم. ومن هنا كنشكر الناس اللي واقفين على هذاك السيت. راه تبارك الله فيه بزاف. الاغلبيه ديال هاد الزواقات اللي كاينين هنايا في هاد الدرايفر راه مشارجين غير من تما. باش نوضحوا راه هادشي اللي كاين في هاد الفيشيات هادو راه ماشي ديالي كلشي. راه تقريبا غير واحد الدوسي هذا اللي ديالي اللي صاوبته انا شخصيا. اما هادشي كلشي راه الاغلبيه اما شارجيته من هذاك السيت يا اما عطاوه لي الدراري اللي خدامين. كاين 578 هادو دوزناه. كاين 404 شرقيه زخرفات شرقيه هذا عطا لي واحد المصري. كاين 404 ديال الفيشيات هنا.
هادو دي اكس اف هما الاولين، وكاين التصاور لتحت. ها هما الصور ديالو، كل صورة عندها الرقم ديالها، تمشي تقلب على الفيشي ديالو هنا. ها هما هادو بي دي اف، يعني ساهلين هادو يتحلو. بي دي اف تيكون خفيف. عندنا اها زخرفة شرقية، عندنا 100 زخرفة متنوعة. هادو 100، هادو شارجيتهم من واحد السيت. هادشي داك التخطيط ديال العربي. راه فيه بزاف د الانواع هنا. اها كاين هنا 70 تصميم مختلف. هذا راه قديم حتى هو. هما هادو كل حاجه بالرقم ديالها، بحال هذا ام 015. هادو بي دي اف. كاين بي دي اف راه كيحلوا لاسبير، كيحلوا تقريبا جميع البرامج ديال التصميم. كاين 564 فيشي ديال الاشكال المتنوعه، بحال هادشي ديال التركيب. وكاين بيوت النعاس، هادو اللي تيتحفروا بالفي والارك بحال هكا. هادو بيوت النعاس ولا البيبان كيتحفروا بداك الفي ولا الارك الكبير. هادو تيجيو واعرين، كيصاوبوا الهنود بزاف. هادو بحال دابا هذا راه بيت النعاس، راه هذا الراس ديال الناموسي راه تقدر دوز فيه داك الفي الكبير، تيجي واعر هكا غير خط. يمكن بزاف ديال الاشكال هنا، بحال هاد الفيشي راه فيه بزاف. هذا كما قلت لكم عطا لي هذاك المصري. هادو دي اكس اف. كاين التصاور وكاين الفيشيات، غير هما التصاور كاينين لتحت. بحال هادي نيت راه الصورة هادي فيه بزاف ديال الاشكال، وكاين فيه حتى الاشكال ديال التركيب. داكشي ديال الديمونطابل كيتمونطاو. ياها كاين بلاكارات وملفات متنوعة للتركيب. هادو دوك البياس اللي كيتمونطاو وديمونطاو، بحال هادو بحال بلاكارات، بحال هادشي ديال التليفونات. هادو اللي تيتعلقوا بلاكارات ديال المواس. هادو بحال هكا، بحال هاد البلاكارات تا هما هادشي ديال الماعن ولا ديال الصبابط. كاع هادشي اللي كتشوفوا هنا كل حاجه كاين عندها الفيشي ديالها هنا. بحال هاد الايات، كاين هاد البيبان، هادشي ديال التليفونات. هذا شوف سبحان الله العظيم، كنت تنقلب عليه داك النهار ما لقيتوش صوبت. كاين هادشي ديال الماكياج. هادشي كلشي كاين الفيشيات ديالو موجودين، غير هما بسي دي ار، يعني خص يكون عندك الكوريل دراو. كاين بحال هكا. كاين هاد الطبالي هادو، كاين كلشي تقريبا. هادشي اللي غادي تحتاج كاين هنا. المرايات، وكاين داكشي اللي تيكون دوك الديكورات اللي تيتحطوا فوق الطبلة ديال الديسير والخبز. نصوت منهم شي وحدين. كل حاجة عندها الفيشي ديالها هنا. كل حاجة عندها الفيشي ديالها بنفس السمية. بحال هذا هو هذا هو هذا عاوتاني هو هذا، راه نفس السمية، هو نفس السمية بجوجهم. السي دي ار جي بي جي. صافي. هادوك كاينين وحدين اخرين في هاد الفيشيات اللي كاينين الفوق. هادو عاوتاني عامرين هادو، غير ما خرجتهمش. كاين تفريغات ديكور وحوائط بحال هادشي عاوتاني ديال السقوفة ولا ديال البانوات الكبار. هداك الشيء ديال المودرن الجديد. هادو يلاه تشارجاو، يلاه تلاحو في واحد السيت. عندنا هنايا اشكال متنوعه للتركيب عاوتاني تا هما، بحال هادوك اللي دوزنا على هادوك اللي الدوسي.
كل دوسي فيه شي حاجه بحال هادو. بحال هكا ديال السيلوات بحال هادوك اللي دوزنا، غير هادو كاين الدواصل ديالهم لداخل بحال هكا. بحال هادو راه صاوبتهم للدار هادو. كاين هاد البواطات كل حاجه، هذا على الفيشي ديالو هنا، لا غير في هاد الدوسي هذا. وثاني كاين هاد الدوسي هذا عامر. هذا راه فيه اكثر من 254، غير غلطت فيه ما كثار. كاين غرف نوم 125. داكشي ديال المصريين الشرقي، هادو السي دي ار. بحال دابا هادي، هذا هو الفيشي ديالها. هادي عاوتاني هذا هو الفيشي ديالها. كاين فيها تقريبا شي 125 ديال فين وصلنا. كاين الستارة يعني الكاش ريدو، بدو ديال واحد السيد وقيلا هو اللي عاود ليهم الديكور. راه كاين اللوغو ديالو، ولكن تلاحظوا في واحد الجروب سميتو لارا ديزاين وقيلا، ولا راه فيه شي 100 ستارة راهم التصاور ديالهم هما دي اكس اف. كاين دوزنا كاين اطارات مرايات، والمرايات قاعدو مرايات مشتهم. كاين شي 65 فيش ديال المرايات، وكاينين ستائر جوج. كاين بزاف هما ديال المصريين هادو. كاين 3 دي وكاين غير دي اكس اف. صافي هادشي اللي كاين في هاد الفيشي. كما قلت لكم كاين تقريبا كاع داكشي اللي بغيتي راه كاين. وباش مزيانين، اول حاجه كلشي منظم ومرتب، كل حاجه بالصوره ديالها وبسميتو ديالو. كاين وعاوتاني خفيف، ماشي كثير بزاف، حيت فيهم يلاه فيهم 16 جيجا. دابا الا كانوا مبريسينا فيهم 13.95، ولكن الا ديبريسيتيهم يعطيك تقريبا شي 16 حتى 18 جيجا، وفيه كل شيء. يعني الا عندك هادو ما تحتاج عاوتاني تعمر البيسي بهذاك الشيء اللي ما عندوش قيمه، حيت تيكون البيسي عندك عامر بلي فيشي، ولكن ما تيكونوش منظمين. الا بغيتي شي حاجه راه خصك تقلب عليها يومين. هادو لا، هادو موجودين، اي حاجه تبغيها تمشي ليها ديريكت. وكاينين صور العمل غير ما درتهمش هنا مع تقاضى لي ليسباس. راه كاينين عندي في واحد دوسي اخر، اللي بغاهم نصيفطهم ليه ماشي مشكل. صور العمل فيه غير تصور خاص، هاهما صور العمل. كاين مثلا الناموسيات والطبالي والصندريات، البلاكارات، القبص والفصان والبانوات الكبار والبيبان. مثلا البيبان هادو غير صور، ما كاينينش الفيشيات ديالهم. غير بحال هاد الفيشيات تلقاهم تما تصاوبهم. هادو غير الا غتوريهم للكليان وصافي. كاين مثلا الفصان السدادر، راه كاين شي 500 صوره هنا ديال السدادر. هادو السدادر مخدومين دايزين مصبوغين كلشي. وهاد البوجات راه كاينين في الفيشيات اللي وريتكم في الاول. هادو غير صور. اللي بغى يصاوب شي كاتالوج ولا شي حاجه بحال هكاك، ولا غيوري الكليان. كاين القبص، يعني هادوك البلافوات ديال القبص هما هادو. كاين الطبالي والصندريات، القروقه هما شفتهم. كاين بزاف. غير هذاك كما قلت لكم ما كاينش في هاد الدرايفر، حيت تقاد عليه لي سباس اللي مثلا بغاه غادي نصيفطو ليه معاهم.
هادو البانوات، البيبان دوزناهم، البلاكارات، الآيات الآيات تا هما بلاكارات، هادوك اللي دوزنا ديال الفاكهة. المهم هادشي كله اللي شفتو راه كان مكتبة كاملة فيها كل شيء، كندوزو بواحد الثمن رمزي اللي بغا، اللي هي 300 درهم. اي واحد بغا هاد الفيشيات هادو نصيفط ليه اللين ديال جوجل درايف. والناس كاينين شي وحدين شويه عندهم صعوبه باش يخدموا باللين. انا راك غادي نصيفط لكم هاد الجيميل هذا، نصيفط لكم الجيميل والكود ديالو باش تدخل ديريكت تلقاهم موجودين. يعني ملي نصيفط لك الجيميل و والكود ديالو غتدخل نيشان اي فيشي بغيتيه، اي فيشي بغيتيه من هادو كدير ليه بحال هكا، كتكليكي اليمين، عفوا كتكليكي اليمين كدير تنزيل هنا صافي. ممكن تسيليكسيونيهم كلهم ودير لهم تنزيل، ولكن من الاحسن حيت يقدر تكونسا لك البيسي، من الاحسن كل دوسي دير ليه تنزيل هو كيتشارج صافي. ايوا هادشي اللي كاين. ما تنساوش ديروا جيم والمشاركه والاشتراك. المهم الى عجبكم هادشي واي واحد محتاج شي مساعده يتواصل معي، راه كاين الرقم ديال الواتساب تما. ايوا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.